تحياتي، معكم أحمد أبو جميل، والمنتج اللي موجود معاي اليوم بصراحة فخم من جميع النواحي. اليوم راح أستعرض لكم مكنسة LG A9 Cord Zero كومبرسر اللاسلكية مع البرج الخاص فيها. وزي ما سمعت الاسم الطويل بيحمل العديد من المزايا، ولكن المكنسة نفسها بتحمل مزايا أكثر من هيك، وراح أعرفكم عليها بهذا الفيديو. فبدون ما أطول عليك، لايك واشتراك، وبسم الله نبدأ المراجعة. وأول إشي بنبدأ مع التصميم، وهون راح ينقسم عندنا التصميم لقسمين. الأول بتعلق بالمكنسة نفسها، أما القسم الثاني في التور أو البرج الخاص بالمكنسة. تصميم المكنسة بشكل عام أنيق وبتشعر بالفخامة لما تشوفها. اللون الأبيض اللؤلؤي جميل جدا. الجزء الأساسي في هاي المكنسة واللي بيحمل الماتور أو المحرك المسؤول عن سحب كل شيء عن الأرض ومكان تخزين الأوساخ والبطارية يعتبر صغير الحجم وعملي. في الأعلى موجود عندنا أزرار التحكم، عندك زر التشغيل واللي بس تكبسه مرة واحدة بتضل المكنسة شغالة. بصراحة هاي الخاصية ممتازة على عكس بعض المنافسين، واللي لازم تضلك كابس على الزر طوال فترة التشغيل. الزر الثاني مخصص لزيادة قوة الشفط لوضع الباور أو لتفعيل وضع التيربو، بعد ما تضلك عامل هود للزر لمدة 3 ثواني. أما الزر الثالث مخصص للاتصال بالواي فاي عشان تتمكن من شبك المكنسة على التطبيق الخاص فيها، وبالتالي الحصول على المعلومات بشكل مباشر على الهاتف. من المزايا الموجودة في هذه المكنسة أيضا في حركة ذكية من LG، قامت بإضافة هذا الزر أو الذراع، واللي أول ما تضغط عليه راح ينزل معك بسلاسة ويقوم بدفع الأوساخ وتقليص مساحتها داخل الوعاء الشفاف عشان يعطيك مساحة أكبر أثناء العمل، لأنه سحب المكنسة قوي جدا وراح يطلع لك أوساخ من كل شيء عم بتكنسه حتى لو كنت تعتقد إنه نظيف. وعاء التخزين بيحمل كمية جيدة من الأوساخ واللي ممكن توصل لسعة 1 لتر كحد أقصى. من الأسفل راح تشوف المكان المخصص للبطارية القابلة للإزالة، ولأنه مع هذا النوع راح تحصل على بطاريتين، فراح يكون عندك بطارية مشحونة بشكل دائم. وبالحديث عن البطارية فموجود عندك مؤشر خاص فيها بيعرض نسبة الشحن داخل البطارية. من الأعلى راح تشوف شعار الشركة وفتحات الهواء الخاصة بالمحرك، والجميل هون إنك بتقدر تغسل كل شيء هون بالماء بدون أي مشاكل، على عكس الشركات الأخرى اللي بتسمح لك بغسل الفلتر فقط. من الأمام موجود عندنا الجزء الخاص بتوصيل الساق أو الأجزاء والملحقات الخاصة بالتكنيس أو المسح. ونعم، هاي مو بس مكنسة، بتقدر تمسح الأرض بالماء عبر ملحق خاص رهيب. كمية الملحقات مع هاي المكنسة كبيرة، كل ملحق خاص لعملية مخصصة. مثلا هذا الملحق خاص بالبلاط، أما هذا مخصص للسجاد والأرضيات الصلبة، وهذا مخصص لمسح البلاط والأرضيات بالماء، والمساحة اللي بغطيها ممتازة. هناك أيضا المزيد من الملحقات موجودة معها. وخلينا نحكي عن أداء المكنسة وبعدين نحكي عن التور أو البرج اللي بيجي معها، وبنصحك تتابع الفيديو للآخر لأنه التور جد رهيب وبيحمل العديد من التقنيات. أداء المكنسة بشكل عام ممتاز، قدرة السحب في الوضع العادي ممتازة على الأراضي الصلبة، ولكن على السجاد شعرت إنه لازم تستخدم الأوضاع الأقوى. وزي ما أنتم شايفين السجاد اللي موجودة عندي لونها أبيض وتقريبا كل يوم بكنسها، ولكن لما استخدمت المكنسة عليها كانت النتائج مفاجئة. تخيلوا كمية الغبار والأوساخ اللي استطاعت هاي المكنسة إنها تطلعها. وطبعا بما إنه هاي السجادة لونها أبيض فأكيد ممنوع أنك تدخل بحذائك عليها أجلكم الله، فهاي الأوساخ من الغبرة الموجودة في الأجواء واللي بتستقر في الآخر على الأرض والسجاد. البطاريات هون قادرة على إعطاك 60 دقيقة على الوضع العادي، وأكيد بنزل مع زيادة القوة، فممكن تحصل على نص ساعة على وضع الباور و12 دقيقة على وضع التيربو، واللي بصراحة كل الأوقات بتكون كافية لأغلب الأعمال المنزلية. وفي حال نفذت البطارية الأولى ممكن تركب البطارية الثانية اللي دائما بتكون مشحونة داخل التور الخاص بالمكنسة. بالنسبة لصوت المكنسة لا يعتبر عالي حتى في وضع التيربو. نوع المحرك الموجود في هذه المكنسة سمارت انفرتر موتور مع كفالة لمدة 10 سنوات. وهلا خلونا نحكي عن التور الرهيب واللي بيخلي هاي المكنسة بعيدة عن المنافسين. فهذا التور بيحمل العديد من المزايا، أولها إنه كل الملحقات الخاصة بالمكنسة بتتخزن داخله بشكل مرتب وأنيق، وهي أول ميزة. الميزة الثانية إنه هذا التور بيشحن البطاريات الخاصة بالمكنسة بشكل ذكي، ففي مكان داخل هذا البرج الكبير للبطارية الثانية واللي راح تكون مشحونة بشكل دائم. طبعا أول ما تحط المكنسة في مكانها راح تبدأ بالشحن، ففي الغالب البطاريتين راح يكونوا دائما جاهزين للعمل وبشكل مباشر. الميزة رقم 3 والأهم إنه هذا التور عنده القدرة وخلال 45 ثانية إنه ينظف كل الأوساخ اللي داخل المكنسة بشكل تلقائي أول ما تحطها بمكانها. فهذا البرج موجود بداخله محرك لسحب الأوساخ بشكل مذهل وتخزينها بداخل الكيس الموجود في داخلها. والأمر المذهل أكثر إنه في عندك ضوء بعقم الكيس بتقنية الأشعة فوق البنفسجية حتى ما يطلع أي نوع من الحشرات. أما الميزة رقم 4 فهو إنه التور بيحمل فلاتر من نوع هيبة، وهذا بيمنع تسرب الغبار من الجهاز وبيساعد بشكل مباشر على تعقيم الهواء اللي خارج من هذا الجهاز أثناء عملية السحب. أما الميزة رقم 5 والأخيرة إنه عندك من الأعلى شاشة بتعمل باللمس وبتشوف منها شحن البطارية وبتنبهك في حال امتلاء الكيس الداخلي حتى تستبدله بواحد جديد، وأيضا بيسمح لك إنك تشغل وضع تنظيف المكنسة التلقائي أو إيقافه حسب الرغبة. فبصراحة مميزات المكنسة والتور رهيبة وتتفوق على سلبياتها. اللي ما عجبني في هاي المكنسة أمرين:
الأول إنه المكنسة تعتبر قصيرة حتى لو مديت الساق وبتشعر إنك لازم تكون مايل شوي أثناء التكنيس. الأمر الثاني إنه الملحقات ما فيها بوابات من الأمام حتى ترفع الملحق عن الأرض شوي، وبالتالي تسمح للقطع الكبيرة مثلا مثل الكورفليكس إنه تنسحب بسهولة بدون ما تمشي أمام الملحق. وفي النهاية بنحكي عن السعر واللي هو أهم إشي للمستهلك. فسعر هاي المكنسة مع كل المواصفات اللي بتحملها بوصل ل 4499 درهم إماراتي، أي ما يعادل 1200 دولار. وللتنويه سعر المكنسة على موقع الجي الأمريكي بوصل ل 1000 دولار في وقت نشر هذا الفيديو. شاركنا رأيك، هل تعتقد أنه سعر هذه المكنسة مناسب للإمكانيات اللي خاصة فيها، خصوصا أنها قد تكون أرخص بقليل من بعض الهواتف الرائدة؟ إذا وصلت لهون فسعيد أحكي لك أنك استمتعت بالمراجعة، ولهذا السبب لازم تشترك وتعمل فولو للحساب. كان معكم أحمد أبو جميل من أنبوكسنج جيكس، وانتظرونا في الفيديو القادم. سلام.